يا ول شغلات بالعراق اذا تحابل فلا تفهمها. اثنين واقفين، هذا شو يقول له؟ يقول له اذا شو اسمه عود خابرني، ذاك شو يقول له؟ يقول له خلاص اذا هاي عود اخابرك. اتحداك تفهم شو يحجون، بس هم يفتهمون. امك قاعدة على مصلايه، حلو، امك قاعدة على مصلايه واذا بها تكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر، ما تدري شنو السالفة. انت تلوج بالبيت، شنو تلوج؟ تلوج بمعنى الزوبل. يعني شنو الزوبل؟ يعني تفتر بالبيت كأنك الخبل، ما تفتهم شنو السالفة. حلو. ولما تخلص صلاة تقول لك انا مو صار لي ساعة اقول لك الله اكبر. يا ولا يمه شو تريدين؟ انا مو صار لي ساعة اقول لك طف الطباخ. يا ولا انا شو افهم؟ ما تقولين الله اكبر، انا ادري ايش تريد تسوين، شنو طف الطباخ؟ الشغلة الثالثة، اذا انت قاعد بامان الله ويجيك ابوك يقول لك جيب لي شو اسمه، يلا اتحدى جوجل يعرفها، دا روح اتحداك تفهم شنو شو اسمه. تظل تلوج تقلب الدنيا، تقلب راسي اقفلي، تقلب الدنيا كلها وما تلقى شو اسمه شنو.